عساكم من عوادا، عساكم من عوادا، عساكم من عوادا، عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. للي قال فرحة عيدوا للأطفال، رد عليهم يا خيبي هالموال. يابا هذا العيد للصايم، الله الله، للي صلى وهو قايم، الله الله، للي سبح طول الليل بالفجر وعند الأصيل، للي أعطى من ماله وللي أكرم عياله، واللي المسجد ورملاته حفظت صوته وخطواته. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. للي قال عيد اللهو وصرف المال، رد عليهم يا خيبي هالموال. يابا هذا العيد للتكبير، الله الله، وشكر العلي القدير، الله الله. هذا العيد للأرحام، للأخوال وللأعمام. هذا العيد للأمة بيوحد فيها الكلمة، واللي انقبل الطاعات رح يجني من بركاته. يا بابا أنا ما نسيت دعوي للمجاهدين، وعيديتي هيني خبيت لأوديها لفلسطين. وهمي عندن أحلى عيد بكنف الأقصى صامدين، وأنا عندي هالنشيد راجعين يا فلسطين. وأنا عندي هالنشيد عيد الجاي بفلسطين، راجعين يا فلسطين، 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 عيد الجاي بفلسطين. عساكم من عوادا، عساكم من عوادا، عساكم من عوادا، عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا. قد حل العيد علينا وأضاء جميع الأكوان، والبسمة رسمت فينا وتعاون كل الإخوان. قد حل العيد علينا وأضاء جميع الأكوان، والبسمة رسمت فينا وتعاون كل الإخوان، وتعاون كل الإخوان. يا عيد الخير سلاما نهديه بحب وحنان، فالنعم توالت خيرا وسرت فينا الوجدان. يا عيد الخير سلاما نهديه بحب وحنان، فالنعم توالت خيرا وسرت فينا الوجدان. يا عيد الخير سلاما نهديه بحب وحنان،
فالنعم توالت خير وسرت فينا الوجدان وسلاما يرسل منا لعباد الله المن وسلاما يرسل منا لعباد الله المن قد رحلوا من بلدان ليطوفوا بيت الرحمن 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 قد حل العيد قد حل العيد قد حل العيد علينا قد حل العيد علينا وأضاء جميع الأكوان والبسمة رسمت فينا وتعاون كل الإخوان قد حل العيد علينا وأضاء جميع الأكوان والبسمة رسمت فينا وتعاون كل الإخوان وتعاون كل الإخوان وتعاون كل الإخوان